بجد انا مش مصدقه ازاي ان انا عملت 700 جرام جبنه موتزاريلا بمعلقتين دقيق وشويه سمنه بس. الوصفه دي لازم كل اللي يشوفها يجربها. تعالوا شوفوا ازاي انا عملتها ومن غير منفعه، وتابعيني كده خطوه بخطوه هتشوفي ازاي انا عملتها. سهله جدا وبسيطه ومش هتكلفك كتير خالص، لان طبعا انتوا عارفين الجبنه الموتزاريلا اسعارها غليت جدا جدا جدا، واحنا بنستخدمها في حاجات كتير. الوصفه دي هتوفر عليكي كتير، طعمها حلو جدا، وهتعملي منها حاجات كتير جدا زي المكرونات زي البيتزا زي الجلاش، حاجات كتير قوي قوي. انا عملتها، وحتى انا عندي كمان ولادي حطوها في السندوتشات العيش الفينو وكانوا بيسيحوها في الميكروف وياكلوها، حاجه كده تحفه. يلا نشوف هنعملها ازاي. اول حاجه المقادير بتاعتنا عباره عن معلقتين سمنه وحوالي معلقتين او 3 دقيق. والحاجه بقى اللي هي هتكلفنا شويه انك انت هتجيبي كيس موتزاريلا من هو ال 200 جرام ده ابو 30 جنيه بس. اول حاجه هنعملها هنجيب السمنه بتاعتنا معلقتين 3 سمنه، نسيحهم على البوتاجاز، زبده او سمنه نسيحهم بالشكل اللي انت شايفاه ده. ممكن تستبدلي السمنه بزيت لو ما عندكيش سمنه، عادي ما فيش مشكله. ونبدا بقى نحمر الدقيق كده كانك بتعملي بشاميل. شايفه ازاي؟ مش يحمر، يصفر بس كده لونه يغير. تمام كده اهو. اهوت نقلب، ومعانا ايه شويه لبن، شويه ميه. معلش لو انت عايزه تحطي لبن حليب حطي، لكن انا بصراحه الطريقه اللي انا شفتها بتقول ان الميه افضل، فانا عشان بتبقى برضو موفره معانا جدا فايه نحط ميه عشان تبقى موفره زي ما انا قلت. وهنبدا بقى ايه واحنا بنحط الميه كده نقلب، لو لقيناها يعني ماسكه في نفسها شويه نحط كمان شويه ميه، ونبدا نقلبها لحد ما تدينا القوام اللي انتوا شايفينه قدامكم ده، اللي هو الايه الوسط. لا هي تقيله قوي ولا خفيفه قوي، يعني مش متماسكه قوي مثلا زي البشاميل، ومش خفيفه مثلا زي الصوص الابيض كده. تمام. شايفين بقت عامله ازاي؟ دول بقى شويه الموتزاريلا اللي هنحطهم. هنجيب كيس زي ما قلت لك، كيس اللي هو الصغير ده ال 200 جرام تحطيه، ممكن تحطي نصه مفيش مشكله خالص. انا حطيته كله عشان خاطر المطه بس بتاعتها. كل دوت والايه المكونات بتاعتنا على النار اللي هم عباره عن ايه، اللي هي الدقيق بتاعنا والمعلقتين السمنه. ونقلب بقى كده لما حطينا الجبنه الموتزاريلا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. شايفين المطه؟ ايه الجمال ده بجد، المطه بتاعتها جامده جدا اهيت. برضو انا لسه بايه، كل ما تقلبيها على النار وتبصي تلاقي المطه لسه بتزيد، تكملي تقليب. يعني بتاخد حوالي مثلا ايه من ربع ساعه لتلت ساعه تقليب على النار. بجد جميله جدا، طعمها تحفه تحفه. زي ما قلت لك انا عندي بنتي يمكن تكون خلصتها قبل ما اعمل بيها مكرونات ولا اي حاجه خالص، كانت بتعملها سندوتشات وتسيحها في الميكروف وتاكلها. جميله جدا اهي بعد ما نزلتها من على النار. ده شكلها النهائي معايا. بصوا الجمال، 700 جرام. انا احطها على بعد ما اخلصها. الاول هتجيبي عندك علبه، اي علبه، انا عندي العلب ديت اللي هي بيبقى فيها يعني الجبنه واللانشون والحاجات دي، انا بغسلها وبعينها عشان ممكن استخدمها في حاجات تانية. فانا جبت علبه من دول، ممكن تحطيها عادي في علبه تلاجة من عندك اي علبه يعني. تمام كده. انا هوزنها اهوت، هتطلع قدامكم اهي على الميزان. حطيتها على الميزان اهي، تطلع معاكي ايه 700 جرام، يعني دقيق في الميزان كده تطلع 700 جرام. بصوا الجمال، 700 جرام جبنه موتزاريلا طازه نظيفه عاملاها بايدك، طعم خطير، ينفع تعملي بيها بيتزا ومكرونه وفطاير. طبعا بتحطيها في التلاجة شويه، ولو عايزه تستخدميها على طول هتحطيها في الفريزر. شايفين انا حطيتها اهوت في العيش الفينو، وهحطها في الميكروف وسايحه، واوريكم المطه بتاعتها وسايحه ازاي اهي. شايفين عامله ازاي؟ شايفين جمالها؟ يا رب تكون الوصفه عجبتكم، ولو جربتوها يا ريت تقولوا لي في الكومنتات كانت عامله ازاي. وما تنسوش بقى لايك وشير للفيديو، ولو لسه ما اشتركتيش في القناه او اول مره تشوفي القناه اشتركي فيها عشان يوصلكم كل جديد، واستنوني في وصفات تانية جديده سهله وموفره. وطبعا هنعينها زي ما قلت لكم في الفريزر لحد ايه ما نيجي نستخدم.